Neck lift for young women. جيت لعندي وبدك تشدي رقبتك، you're young بس بدك نتيجة حلوة. شو فيني اعمل اشياء؟ بدي اطلع بالجلدي، بدي اطلع بالعضل، بالدهن. الدهن افضل شيء اعمل liposuction، وبال liposuction اذا ما بدك تعمليها بدي اعمل ابر تدويب الدهن. العضلة اذا متشنجه بدي اعمل botox injections. لل skin اذا عندي lines بعمل fillers. هلا لنوعيه skin كيف بدي اغيرها؟ عندي plenty of options. في biostimulants injections، في machines مثل ال radio frequency بتعمل tightening، واكيد على طول في مطرح كثير مهم للخيطان. الخيطان بتعطي good result اذا عم بستعمل good brand مثل Aptos تتعمل biostimulation، جلدي افضل و good tightening effect. So you're young, you want to invest on your neck, it's easy, we can do it. تابعونا على انستغرام وفيسبوك وعلى طول حاضر لاسئلتكم. See you.